السلام عليكم. دونك في هذا التوتوريال غنحاولوا نشوفوا ليوتيليز ليغيتاج اي فوقاش كنديروا ليغيتاج وشنو هما القواعد ديال ليغيتاج في لا بروغراماسيون اورينتي اوبجي. دونك هنا خصنا نديرو ابليكاسيون كونسول، نديرو ابليكاسيون هادي وين ولا ابليكاسيون كونسول. ابليكاسيون هنا ندير كونسول باش يفيد ابليكاسيون كونسول هذا. دونك نعطيو الشومان ديال البروجي ديالنا هنا، وهنا نديرو بي او هيريتاج. نحاولو نبداو بلا كرياسيون ديال لا كلاس بيرسون. اجوتي نديرو كلاس هنا بيرسون. اجوتي دونك لي كارactéristiques ولا لي دوني مومبر ديال بيرسون غيكون عندنا private chaîne de caractère cn private string désignation nom private string prénom. نديرو في هاد الحالة هادي لاجي باش نتعاملو مع شي دوني اونتي int age. وغندوزو للكونستريكتور. القواعد في الكونستريكتور خصو يكون بيبليك، السمية ديالو هي السمية د لا كلاس وما عندوش تيب دروتور، يعني ما عنديش بيبليك فويد بيرسون. دونك هذا ملي ما كيكونوش عندي لي بارامتر هذا كونستريكتور بار ديفو. الهدف من الكونستريكتور هو الانيسياليزاسيون ديال لي دوني مومبر. دونك هنا بار ديفو هادو كاملين غياخدو دي فالور شين فيد اوتوماتيكمون. دونك سي با لابيل في هاد الحالة انني نانيسياليزيهم. غندوزو دابا الكونستريكتور افيك بارامتر. Les paramètres du constructeur avec paramètres, c'est qu'on a les données membres ديالنا string cn virgule string nom virgule string prénom virgule int âge. donc خصني هاد cn اللي باسي en paramètre خصني ندوزو لهاد السيان ديال لوبجي كورون. دونك باش نقول له السيان ديال لوبجي كورون خصني نبداه ب 10.cn. بحال كنقول له السيان ديال لوبجي كورون رسوا السيان اللي كاين اون بارامتر، يعني هاد لا فالور هادي هي هادي فين افيكتناها 10.cn. وشكون هو 10.cn؟ هو هذا. بنفس الطريقه نديرو 10.nom égal à nom 10.prénom égale à prénom 10.âge égale à âge. Et après constructeur par défaut et constructeur avec paramètres, c'est les getX ou les setters. Donc on dit au public string get non cn get cn هنايا نديرو return الجيتكس. الهدف منهم كيغوتورنيو لي فالور ديال لي دوني مومبر. دونك return cn عاوتاني public string get nom return non public string get prénom return prénom.
عشان public int get age حيت لاج اونتي داكشي اللي درنا int غنقول له return age موراها ندوزو لي سيتنغز. لي سيتنغز غيمكنونا باش نموديفيو لي فالور ديال لي دوني مومبر. دونك غنقول له public void set cn. ديما ملي كيكون نون د لا ميثود كومبوزي دو دو مو كتكون السميه الاولى مينيسكول ابارتير من الحرف الاول ديال السميه الثانيه، ابارتير من السميه الثانيه تيكون الحرف الاول ماجيسكول. دونك هنا this.cn الهدف من لي سيتكس هو لا موديفيكاسيون ديال لي فالور دوني مومبر. كل دوني مومبر كيكون عنده سيتكس ديالو. دونك هنا this.cn ايكال cen عاوتاني this.non ايكال non. this.prénom égale prénom. là. Donc هنا هذا هي set ديال cn. donc غندوزو موراها البوبليك void set non. donc غتاخدو بارامتر non. هنا نديرو this.non nom ديال l'objet courant reçoit la valeur ديال nom et donné en paramètre public void set prénom. هنا نديرو string prénom this.prénom reçoit prénom. public void set âge. غتاخدو paramètre int âge. هنا نديرو this.âge reçoit âge. Et après, on a la fonction equals اللي غتمكنني نكومباري دو بيرسون. puisque عندي cn ممكن comparer deux personnes غير en se basant على cn. donc غنديرو public اللي غتقول لي واش فري ولا فو، واش ترو ولا فولس. دونك هنايا كتكون التيب ديال الغوتور ديالها بوليان. دونك هنا غنقول له بوليان equals. يكفي انني نكومباري، غتكومباري هادي بيرسون دوني اون بارامتر بيرسون بي معاياش مع l'objet courant. donc هنا نديرو personne donc غنقول له if donc نخدموها بطريقه اخرى return return cn ديال l'objet courant point equals comparaison ما بين cn ديال l'objet courant وما بين cn ديال personne اللي دوني اون بارامتر personne point cn. donc déjà هنا كنعيطوا لا فونكسيون equals ديال type string. شنو غادي كومباري هاد cn هذا مع هاد cn هذا. donc déjà هاد لا فونكسيون غتوريني سوا ترو سوا فولس. donc لا ريتورنات ترو عندي return ترو. الا هادي عطاتني فولس او دير مكانش ايكو هادي لا فالور ديالها غتكون فولس. وديك الساعه نريتورني فولس بلا ما نديرو if else. donc موراها ندوزو لا فونكسيون toString. الهدف من لا فونكسيون toString كتريتورني اون شين كاركتر فيها لي زانفورماسيون ديال لوبجي كورون public string toString. donc هنا شنو غنديرو غنديرو return return non cn égale concaténé avec cn plus virgule non égale concaténé avec non plus virgule prénom égale concaténé avec prénom plus virgule âge égale concaténé avec âge.
دونك هذا هو الهدف من لا فونكسيون تو سترينغ، كتعطيوني اون شين كاركتير فيها دي زانفورماسيون على لوبجي كورون. غنرجعو البروغرام برينسيبال ديالنا، غنحاولو نكريو اوبجي دو تيب بيرسون، عندي بيرسون بي ايغال نيو بيرسون، بيرسون بي ايغال نيو بيرسون. دونك دابا كرينا واحد البيرسون، غنحاولو نافيشيوه. دونك هنايا غنديرو غير كونسول بوين رايت لاين، ونعيطو لا فونكسيون غنقولو له بي بوين تو سترينغ، لان عتعطوني هادي اون شين كاركتير فيها لي زانفورماسيون، وحنا غنافيشيو هداك البيرسون. راه اكزيكوتا كيف وصل لهاد لاكولا تفتح لي الكونسول، وكيف وصل لهذا فيرما الكونسول. دونك بيسك طون دو ليكزيكسيون ديالو تري رابيد، يعني لا فيتاس ديال ليكزيكسيون يعني سريعه. هنايا ما فيها باس نديرو كونسول بوين ريد لاين باش نخليو البروغرام، يعني في هاد البلاصه هادي كيسالي واحد لانتريبسيون مع ليوتيليزاتور، يعني نكليكي على اونطري عاد يدوز، تنبريسي على اونطري عاد يدوز مع هاد لانستركسيون هادي. اون فوا يدوز مع هاد لانستركسيون هادي، ديك الساعه يفيرمي كونسول اكزيكوتيو ا نوفو. دوكا هو قال لي سي ان غيان نورا لا فالور ديالو غيان بلس، لحد الان ما عطيناه حتى شي حاجه. نوقفو ليكزيكسيون. دونك هنا دابا غنكري، دابا حنا كرينا بيرسون باستعمال كونستركتور باغ ديفو، غنحاولو نكريو بيرسون باستعمال كونستركتور افيك بارامتر. غنقول له بي 1 ايغال نيو بيرسون، مي هاد المره هو تيقول لي انه كاين هنا جوج ديال لي كونستركتور، واحد كياخد سي ان هكا كيعاوني. دونك غنقول له اسيدي السي ان ديالو هو سي 6 7 دي باغ اكزومبل، النون ديالو هو علي، برينون ديالو هو بي او ان، اي لاج ديالو هو 30. غنمشيو نافيشيو هاد بي 1. دونك غنقول له كونسول بوين ورايت لاين، ونعطيه دابا بي 1، ونعيط لا فونكسيون تو سترينغ ديال بي 1 اللي كتعطيني كاع لي زانفورماسيون ديال بي 1 سو فورميشن، وبهكا يمكن لي نافيشيه بسرعه. دونك غن اكزيكوتي. دونك عطاني سي ان ديالو لا فالور لاج نون البرينون اي لاج. دونك ابخي دابا خصني نتيستي. سوبوزون انا بغيت نموديفي لا فالور ديال لي دوني مومبر، يعني بي ديجا ما عطاتو حتى شي حاجه، انا بغيت نشونجي نديفيني ولا نشونجي سي ان دو بي. الا بغيت نشونجي لا فالور ديال شي دوني مومبر خصني ندوز عن طريق لي سيتكس. غنقول له سيت سي ان باش نشونجي سي ان دو بي. دونك غنقول له هنا سي دي اف اون فالور، نشونجي انا ماشي اوبليجي نشونجيهم كاملين لا فوا، مي هي باش نتيستيو لي سيتنغز كاملين. غنقول له سيت نون، ونعطيه النون ديالنا ونمشيو بي بوين سيت برينون، ونعطيه برينون ديالنا. دونك هنا عاوتاني بي بوين سيت اج، ونعطيوه لاج. دونك هنا اي ابخي خصني نافيشي. لا ما افيشيش دابا بي ما يمكنليش. شوف هذا افيشاج افون كو لا موديفيكاسيون، قبل ما موديفينا لي فالور لي دوني مومبر. دونك هنا ابخي كو بدلت لي فالور ديال لي دوني مومبر، شنو عندي هنا؟ ندير له كونسول بوين رايت لاين، وهنا نعطيهم بارامتر ديالو بي بوين تو سترينغ. دونك هنا بي بوين تو سترينغ بوين فيغ اكزيكوتي ونشوفو شنو يعطينا. دوكا هي عطاني السي ان اللي عطيناه، عطانا النون اللي عطيناه، البرينون نفس الحاجه بالنسبه لاج، وهكا كنموديفيو لي فالور ديال شي دوني مومبر. ندوزو موراها لي جيتكس نتيستيوهم. دونك هنا غنقول له بيبليك، غندير له سترينغ. الهدف من لي جيتكس هو كنريكوبيريو لي فالور ديال لي دوني مومبر. باغ اكزومبل انا بغيت نعرف شنو هو النون ديال بي 1 ولا شنو هو السي ان ديال بي 1، غنقول له سي ان ايغال بي 1 بوين
get nom عطيني اسيدي النون دو بي ان ها هو قلنا له عطينا النون عاوتاني string string cn égale p1 point get nom نقول له nom égale p1 point get prénom احنا ريكوبرينا البرينون حطيناها في اون شين دو كاركتر لا cn هو راه p1 point get cn nom égale p1 point get nom et string prénom égale p1 point get prénom. Et après int âge puisque l'âge entier égale p1 point get âge باش نافيشيو l'âge. Et après donc هنا فهاد لومبلاسمون هادي غنمشي ندير console point write line باش نافيشي valeur par valeur ممكن لي نافيشيهم لي 3 à la fois mais باش يكونوا plus sophistiqués donc cn égale concaténé avec cn عاوتاني console point write line nom égale concaténé avec nom console point write line prénom égale concaténé avec prénom console point write line âge égale concaténé avec la valeur ديال l'âge. نحاولوا نيكزيكوتيو ونشوفوا شنو يعطينا. دوك هنا ريكوبيرينا لي فالور ديال لي نون لي مومبر وهنا افيشينا هاد لي فالور لونسي ليكزيكسيون. دوك هو عطاني لي المعلومات لي زانفورماسيون ديال برينون ديال بيرسون بي. Et après un tester la fonction equals donc هنا if p point comparer d'abord p avec p1 نقول له if p point equals p1 نقول له afficher console point write line انهم même personne else نقول له console point write line انهم deux personnes différentes. Donc غنمشيو غنلونسيو l'exécution. دوك هنا عطانا انهم ديفيرون السبب لان السي ان ديال الاول هو سي 6 7 دي و سي ان ديال الثاني هو سي دي اف 9 8. دوك ابري سوبوزون بغيت دابا نصوب لا كلاس كليون اجوتي غنمشي ندير كلاس غنسميها كليون. هنا القاعده في التسميه ديال لي كلاس خاصها تكون الحرف الاول ماجيسكول. نورمالمون خصني كليون باش كاركتيريزي غيكون عنده حتى هو سترينغ نون عاوتاني ومورا قبل منها سترينغ يعني عنده بريفيت سترينغ نون بريفيت. خصنا نعاودو هادشي كامل اللي درنا في قلب لا كلاس بيرسون بنفس الطريقه بالنون ديالو البرينون ديالو. سوبوزون احتاجينا لا كلاس ديريكتور حتى هي نعاودو نفس الحاجه سي نون برينون فوالا بلي زانفورماسيون كاملين. دونك هنايا شنو هو السبب اللي خلى كليون و بيرسون عندهم نفس الحاجه؟ لان كليون عندهم بريسك لي دوني مومبر مشتركين. شنو هو السبب؟ لان بيرسون هو الاصل ديال كليون يعني الكليون في الخاص الاصل ديالو راه اون بيرسون يعني بويسك هو في الاصل ديالو بيرسون داكشي اللي خلى كليون غيكون عنده دي زانفورماسيون خاصين به زائد لي زانفورماسيون
لي زانفورماسيون ديال بيرسون. علاش؟ لانه نقد نجي كليون، نجي شي واحد كليون قبالتنا نقول لك هاد الشخص هذا، يعني الا قلت هاد الشخص راني دخلت كليون في الحاله جينيراليزيت، بحال اللي قلت لك ان هاد السيد راه هاد السيد، ما قلتلكش راه كليون. ولا انا واحد الميدسان، فاطمه نقول لك انا هاد الميدسان، قلت لك هاد السيد، ملي قلت لك هاد السيد راه هو داك الميدسان، هو اصلا راه واحد السيد. دونك هنايا قلت لك راه ها واحد السيد، بحال اللي جينيراليزيت ودخلت الميدسان في الحاله العامه ديالو. وربما ديك السيد يكون ميدسان. ديك الساعه شنو غنقول لك؟ غنقول لك الا قلت لك هاد الميدسان بحال سبيسيفيت شكون هو ديك السيد. يعني لا هضرت عممتو، نقد لا جينيراليزيت غنقول لك هاد السيد، ولا سبيسيفيت غنقول لك هاد الميدسان. دونك ملي كتكون العلاقه كاينه ديال جينيراليزاسيون و سبيسيفيكاسيون، تما تنقولوا على شي حاجه سميتها ليغيتاج. فوقاش ليغيتاج؟ ملي تيكون الفي دونك حنا لا كلاس كليون هي اون كلاس في، كتكون في الاصل ديالها، هي يعني الفي في لوريجين ديالها هي باغ اكزومبل في هذه الحاله بيرسون. يعني كليون في الحاله ديالنا هو الفي، و بيرسون هي لا كلاس مير. في هذه الحاله كتكون بيرسون هي لا كلاس دو باز، و كليون ديالنا هي لا في. دونك بيان سور ماشي غنلقاو ان لي زانفورماسيون مشتركين غنمشيو نهضروا على ليغيتاج، ما خصهمش، ماشي هذاك هو. يعني قد يقدوا يقدوا هذوك لي دوني مومبر اللي مشتركين، يقدوا يخلونا نفكروا في ليغيتاج، مي ماشي بالضروره الا كانوا نفس لي دوني مومبر كاينين ما بين دو كلاس. حيت دابا حنا بيرسون لقينا فيه عنده سي ان نون برينون، هاد لي زانفورماسيون كليون عنده نفس الحاجه. اول حاجه خصنا نطرحوا السؤال، واش كليون في لوريجين ديالو هو شخص؟ واش كليون لا دخلتو في الحاله العامه غنقول لك هاد السيد؟ دونك بويس كاين الحاله ديال جينيراليزاسيون، راه هنايا نقدروا نستنتجوا انه لا كلاس كليون هيريت دو لا كلاس بيرسون. في هذه الحاله غنقولوا ان كليون هيريت دو لا كلاس بيرسون. ولكن ماشي في الحالات كاملين. باغ اكزومبل نقد نلقى انا لا كلاس بوين عندها لي كوردوني ديالها اكس ايغريك، كلاس بوين عندها لي دوني مومبر ديالها اكس ايغريك، وعندي لين لي دوني مومبر ديالها عندها اكس 1 ايغريك 1 اكس 2 ايغريك 2، لين كتكون دو بوين. هنا راه ماشي ايريتاج، حيت لين واخا عنده اكس 1 و ايغريك 1 كي بارطاجيها عنده بنفس الطريقه كيما عند بوين عندها في لي دوني مومبر ديالها اكس 1 و ايغريك 1، ولين عندها اكس 1 ايغريك 1 وعندها اكس 2 ايغريك 2. راه لين ما تكونش اون في كلاس في ديال بوين. علاش؟ لان لين في الاصل ديالو ماشي بوين، لين في لوريجين ديالو ماشي بوين. نفرضوا قلنا غنصوبوا دابا لا كلاس سيركل، ولا كلاس فيغور، ولا كلاس ريكتونغل. هادو اشكال هندسيه. يعني نقد نمشي نصوب كلاس سميتها فورم جيومتريك، وعاد ندوز نصوب كلاس كلاس باغ اكزومبل سيركل، ولا كلاس ريكتونغل. وهاد لي دو كلاس يكونوا كيريتيو، يكونوا دي كلاس في ديال لا كلاس فورم جيومتريك. باغ اكزومبل في الحاله ديال غنصوبوا لا كلاس دابا فواتور هي فواتور ولا كاميون، ولا هما هادو كاملين دي فيهيكول. نقد نصوب لا كلاس فيهيكول لان نقد انا نعمم واحد الفواتور، ما نحددش نقول لك انا هاد الفيهيكول راه كلاس دو باز ولا لا كلاس مير ديال لا كلاس فواتور. الا ما كانش العلاقه ديال جينيراليزاسيون سبيسيفيكاسيون ما كاينش هيريتاج. وهنايا عن ايفيتي باغ اكزومبل في هذا البروجي ربما نحتاج نصوب كلاس ديريكتور، كلاس سكرتير، كلاس بزاف ديال لي كلاس، وكلهم عندي فيهم سي ان نون برينون، نبقى نعاود في لي كلاس كاملين. في هذه الحاله هذه خصني لابد نمشي نصوب لا كلاس بيرسون، وعاد نمشي نقول له انه كليون هيريت
دو بيرسون ونمشي نقول له عاوتاني ديريكتور ايريت دو بيرسون. علاش؟ باش كنستافد ملي كنقولوا ايريت داكشي اللي كنصوبو في بيرسون انا ماشي اوبليجي نمشي نعاودو في كليون. علاش؟ ملي كنقولوا ايريت بحال لا كلاس في كتستافد من لي دوني مومبر اللي كاينين في لا كلاس مير بلوس لي ميثود اللي كاينين في لا كلاس مير. يعني هنايا ما نحتاجش ندير سي ان وما نحتاجش ندير نو ما نحتاج ندير برينون. يسوفي نجي نديرو هنايا نديرو دو بوين ونديرو بيرسون. ملي كنديرو هاد الخدمه هادي راني بحال اللي كنقول له ان هادي ايريت نقدروا نقولوها بطريقه واحده اخرى هادي ايطوندغ لا كلاس بيرسون بمعنى كليون هي الكونتوني اللي عندي هنايا هو الكونتوني اللي عندي في البلاصه هادي هو داكشي اللي عندي في لا كلاس بيرسون بليس داكشي اللي غنزيد هنا. يعني ممكن نستافد من داكشي اللي كاين في لا كلاس بيرسون عند كليون كما لو انني صوبته في قلب لا كلاس ديالي. دونك غندوزو دابا هنا انا ماشي اوبليجي ندير بريفيت سترينغ سي ان. علاش؟ لان السي ان ملي قلت له هذا ايريت كليون راه عنده دابا السي ان ديالو. كليون راه عنده السي ان ديالو. غنديرو تجربه. انا قلنا له كليون دو بوين بيرسون. غنمشي للبروغرام وهنا غنقول له في هاد البلاصه هادي غنقول له كليون سي ايغال نيو كليون. دونك لحد الان حنا كليون ما صوبنا له حتى شي حاجه. هاي نيو كليون. غنمشي ندير دابا سي بوين غنقول له نقول له كونسول بوين ورايت لاين وغنقول له اسيدي بغيت السي ان ديالو ايغال كونكاتيني افيك سي بوين. شنو عطاني جيت نو عطاني get nom, get prénom, get cn, get âge, la fonction equals, la fonction toString, set non set. بحال كما لو ان هاد لي فونكسيون عندي مصوبين هنا. دونك غنقول له هنا سي بوين get cn. دونك واش حنا صوبنا لا فونكسيون get cn صوبناها في قلب لا كلاس كليون؟ ما صوبناهاش، حنا مصوبينها في قلب لا كلاس بيرسون. ولكن بويسك كليون هيريت دو بيرسون يعني داكشي اللي ديكلاريت في لا كلاس كلي بيرسون انا ماشي اوبليجي نعاودو هنايا. ممكن نعاودو كتكون لا ريديفينيسيون مي في الحاله ديال لي جيتكس ولي سيتكس ولي دوني مومبر ما كنعاودوهمش. بمعنى داكشي اللي عندي في قلب بيرسون راني استفدت منه دابا اوتوماتيكمون. نقدر نقول له سي بوين سيت سي ان ونعطيه شي سي ان هنايا. نقول له اسيدي سي ان ديالو هو نسميه كليون سي ان. اي فالي باش لافيشاج نعرف ان هذيك هي لا فالور صافي. دوك هنا ونيكزيكوتي خدمت لي سيتس كما لو انني صوبتها. هي ها هو قال لي سي ان كيساوي كليون سي ان. يعني هنا داكشي اللي عندي في بيرسون عندي هنايا وما يمكنليش نقول له ايريت الا كانت العلاقه ما بيناتهم ديال سبيسيفيكاسيون جينيرال. يعني كليون في الاصل ديالو بيرسون. موراها غندوزو غنشوفو خصنا دابا هنايا نشوفو شنو هما لي كاركتيرستيك اللي كيتميز بهم كليون على بيرسون. شنو هما لك شي حاجه كتميز باغ اكزومبل كليون على بيرسون. كليون على بيرسون يعني نقدروا نقولوا نديرو حنا دابا دو تيب. خصنا شي دوني اللي تميز كليون على بيرسون حيت سينو الا كنت عندي لادريس غنمشي نصوبها في بيرسون لان اي شخص كاين لادريس. الا مشيت كنت عندي فيل غنمشي نديرها في بيرسون. دونك خصني هنايا شي معلومه تميز كليون على بيرسون. دونك نقدر ندير له هنايا string ولا نقول له بوليان غندير له هنا solvable يعني بحال واحد الكليون يعني موثوق فيه ولا كليون ماشي موثوق فيه. دونك هنا شنو غندير؟ دوني مومبر الوحيده اللي زدنا هي هاد solvable. دونك شنو غندير هنا؟ خصني نصوب الكونستريكتور باغ ديفو ديالي. هنا غندير له بيبليك كليون هكا ونشد
دونك القاعده كتبقى نفسها. خاصني ديما الكونستركتور كيكون بوبليك، ما عندوش تيب دو روتور، والسميه ديالو هي السميه ديال لا كلاس. دوك هنايا نقدروا نمشيو نعطيو شي فالور. حنا باغ ديفو كنعتبروا ان الكليون راه سولفابل، دونك غنقول له سولفابل، نعطيه فالور انيسيال، غنقول له ايكالاتور. ما نعطيش هنا دي فالور انيسيال لمن السي ان والنون برينون. علاش؟ لان ديجا ملي كتعيط ملي كتكريي كليون هو راسو كيعيط لهاد الكونستركتور ديال لا كلاس مير باغ ديفو. هذا هو راسو كيعيط، يعني قبل ما كيكريي كليون، قبل ما كيعيط الكونستركتور ديال لا كلاس في تعيط الكونستركتور ديال لا كلاس هادي مير. دونك كونستركتور ديال لا كلاس مير. هنا غنمشي ندير واحد لافيشاج كونسول بوين ورايت لاين، وهنا غنديرو كونستركتور ديال بيرسون. غنديرو واحد، غنرجعو لهنا بروغرام ديالنا. هادي هي البلاصه فين حنا تيستينا كليون. دوك هنا درنا كليون سي ايكال نيو كليون. حنا لما عيطنا هنا عيطنا الكونستركتور شكون باغ ديفو ديال لا كلاس في. وهو هاد الكونستركتور باغ ديفو ديال لا كلاس في قبل ما ملي كتعيط له، قبل ما كيتيكزيكوتا هو كيدير ابيل لمن الكونستركتور باغ ديفو ديال لا كلاس مير. ميمكنلوش يكريي حتى تكريا لا باز عاد كتكريا الفي. غنمشيو لهنا، غنمشيو لا كلاس كليون، وغنمشي ندير هنا هكا كونستركتور ديال كليون. غنديرو ونمشيو نديرو كونستركتور كليون. غندوزو ليكزيكسيون. دونك شنو افيشالي؟ ها هو ديفيرون، افيشالي كونستركتور بيرسون. هاي ابخي ما افيشا ديفيرون قلنا له حنا كليون سي ايكال نيو كليون. شنو دار؟ عيط الكونستركتور ديال بيرسون وعاد موراها دار ابيل ديال كونستركتور. يعني ملي كتعيط الكونستركتور باغ ديفو ديال لا كلاس في راه هو راسو ميمكنلوش يكري الفي حتى تيكري المير. اوتوماتيكمون دار ابيل الكونستركتور ديال لا كلاس مير، كونستركتور باغ ديفو ديال لا كلاس مير، وعاد موراها دار ابيل كونستركتور ديال لا كلاس في. غندوزو دابا نقد انا نبغي نكريي كليون هكا، نديرو كليون سي ان ايكال نيو كليون هكا. كليون سي ان ايكال نيو كليون. السؤال هنا لا فالور جديده اللي عندي هي السولفابيليتي، هي اللي عندي دابا. انا بحال اللي غنكريي شي كليون كنعطيه ترو ولا فولس، يعني واش سولفابل ولا ماشي سولفابل. راه لي دوني مومبر ديال لا كلاس مير في راه هما نفسهم لي دوني مومبر ديال لا كلاس مير. يعني ملي نجي نكريي كليون خاصني نعطيه افيك كونستركتور افيك بارامتر، خاصني ندوز له في لي بارامتر ديالو لي كاركتيرستيك ديال في ولي كاركتيرستيك ديال المير. مكاينش انا نكري كليون عنده تا هو النو وعنده سي ان ديالو، حيت بويسك ايريت داكشي اللي كاين في المير راه كاين عند الفي. بمعنى هنا غندير هكا، غندير السي ان ديالو، ماشي غنقول له هذا ايريت غنبقى ندير له غير داكشي ديالو. هو خصو يكون عنده داكشي، هو ايريت لا كلاس مير، يعني داكشي اللي عند المير خصو تا هو يدوز عنده. ميمكنش نكري كليون نعطيه ترو. دوك هنا غندير له سي ان ديالو سي اي ان كليون سي ان، النون ديالو غنسميه نون كليون، برينون ديالو غنسميه برينون كليون، لاج ديالو غندير له 12. اي دابا عاد هنا غنزيد ترو ولا فوز، واش راه سولفابل ولا ماشي سولفابل. دونك هنا درنا ابيل كونستركتور افيك بارامتر ديال لا كلاس في. راه الكونستركتور افيك بارامتر ديال لا كلاس في شنو كيكون فيها في القواعد؟ تيكون فيها لي دوني مومبر ديال مير بلس لي دوني مومبر ديال في. دونك غنرجعو دابا لهنا، يعني هنا خصني ندير بوبليك
string public client constructeur avec paramètre qui a champ de caractère cn string nom string prénom int âge et de type booléen solvable. دونك شنو هو الهدف من الكونستركتور ديجا؟ هو الانيسياليزاسيون ديال لي دوني مومبر. يعني نقد هنا نمشي نقول له 10 بوان، قلنا له 10 بوان سي ان reçoit سي ان. شوفوا شنو عطاني، ندير له 10 بوان سي ان reçoit سي ان. 10 بوان سي ان عطاني ايرور. علاش؟ واش 10 ملي كنقول له 10 شي حاجه خصها تكون كاينه في لوبجي كورون. لوبجي كورون اللي حنا فيه هو كليون. واش كليون عنده في لي دوني مومبر ديالو سي ان؟ هادو في لي دوني ديال المير ديالو. دونك انا ولكن خصنا الهدف ديالي خصني ندوز المير ديالنا سي ان والنو والبرينون ولاج. هنا اجي شنو هنا خاصني ندير؟ خصنا هنايا شنو عنده في لي دوني مومبر ديالو؟ والله عنده سولفابل. دونك هنا خصني ندوز له 10 بوان سولفابل ايكال سولفابل. هادي خدمات. علاش؟ حيت سولفابل راه دوني مومبر كاين في لا كلاس كونت، في لا كلاس فين حنا، مي لي زوطخ ما كاينينش. دونك هنا دابا ما هنا خصني منين نجي ديما في الكونستركتور افيك بارامتر ديال لا كلاس في هنا نقد نقول له دير ابيل. الا درت هكا هو باغ ديفو غيعيط الكونستركتور باغ ديفو ديال لا كلاس مير. انا غنقول له لا، ما تعيطش الكونستركتور باغ ديفو ديال لا كلاس مير، نقول له عيط الكونستركتور افيك بارامتر. ها هو درت باز دو بوين. ولا نعزل شكون؟ غنقول له عيط الكونستركتور اللي نعطيك سي. يعني بحال اللي كنقول له ملي جيت تكري البيرسون دوز له هاد المعلومات هادو المعلومات اللي بغيتك دوز له سي ان نو برينون دابا الفي فيرغول اش. يعني هنا اوتوماتيكمون عيط الكونستركتور افيك بارامتر ديال لا كلاس بيرسون ودوزنا لها ديك المعلومات ديالها. حيت هاد الكونستركتور افيك بارامتر اللي عندنا هنا كياخد سي ان نو عيطنا له باش فعات ما يكريي كليون عن طريق كونستركتور باغ ديفو ديال المير، غيكريي كليون عن طريق كونستركتور افيك بارامتر ديال المير. يعني ها هو عطيناه المعلومات ديالو كاملين وقلنا له سي ان دوزو المير نو دوزو المير. هادو حيت هادو دوني مو غنبيعو. حنا شنو عندنا؟ يلاه عندنا سولفابل. سولفابل وحيد اللي خاصنا انيسياليزيو. غندوزو للتيست ديالنا. دونك مبقاش عطيني هنا ايرور. شنو غنديرو كونسول. غنديرو بغينا نافيشيو حنا هاد الكليون هذا. غنمشي نشوف هانتوما شوفوا شنو عندي كونسول سول بوين رايت لاين وغنقول له سي ان بوين تو سترينغ. واش غتخدم لي سي ان بوين تو سترينغ؟ ها هي اكزيكوت سي ان. واش غتخدم لنا سي ان بوين تو سترينغ اكزيكوت. ها هي. دونك شنو عندنا؟ ها هو قال لي سي ان شنو هو؟ راه افيش المعلومات. هي سي ان سي ال. هاي حنا السي ان اللي عطيناه هو السي ان سي ال. هاي دونك واش حنا صوبنا لا فونكسيون تو سترينغ في لا كلاس وفي لا كلاس في ما صوبناهاش، ولكن هو داكشي اللي كاين عند المير راه كاين اوتوماتيكمون عند في. ولكن نورمالمون هنايا شنو خاصو يزيدني؟ سولفابل. هو ملي كنعيط الكونستركتور ديال لا كلاس مير واش كيدير لي هو سولفابل كتافيشيها؟ ما كتافيشيهاش. هنا انا محتاج انني ندير اون ريديفينيسيون ديال لا ميثود تو سترينغ. يعني نعاود نصوب تو سترينغ في لا كلاس. هنا خصني نعاود نصوبها. علاش خصني نعاود نصوبها؟ باش نافيشي حتى سولفابل. وهذه كتسمى الا كانت شي ميثود كاينه في لا كلاس مير وانا نعاود نصوبها نفسها بنفس التيب دو روتور ديالها بنفس السميه بنفس لي بارامتر كتسمى ريديفينيسيون ديال لا ميثود. حيت انا باغي منين افيشي كليون نافيشي سي ان ونافيشي النو ونافيشي البرينون، ولكن افيشي حتى سولفابيليتي ديالو. دونك هنا عندي لو بيبليك سترينغ. حيت لا فونكسيون ديجا كترجع لي تو سترينغ
الانتبهتي ملي ما كانتش لا فونكسيون تو سترينغ كاينه في لا كلاس في عيط اوتوماتيكمون تو سترينغ ديال المير. هنا غنقول له ريتورن باز بوان تو سترينغ. قلت له دابا انا عيطت لراسي الباز تو سترينغ علاش؟ باش يافيشي لي، باش تعطيني هي النون حداها البرينون حداها هذيك المعلومات كاملين، ويسوفي انني نزيد عليها فيرغول ونقول له solvable égale concaténé avec solvable point virgule. donc شنو درنا؟ اوليو باش نمشي نصوب بعرفات ما نمشي نصوب هاد لا فونكسيون هادي، درنا هاد لا فونكسيون هادي كتعيط اوتوماتيكمون للتو سترينغ ديال المير. دابا هنا شنو باش تعوض هاد لابيل هذا؟ هنا قلت له كاين درت له هنايا هاي تو سترينغ يعتبر انها لا ريكيرسيفيتي كنعيط نفس لا ميثود، ولكن ملي قلت له باز بوان تو سترينغ بحال اللي كنقول له عيط للتو سترينغ ديال لا كلاس مير، وتنقول له زيد عليها هادي. غنمشيو نشوفو ليكزيكسيون شنو عطينا. دوك ها هو زادنا سولفابل ايكالاتو، ها هو زادنا عطانا دابا المعلومات كاملين عطانا، ولكن بيسك ملي ما كانش عندي لا ميثود غوديفيني في لا كلاس في اوتوماتيكمون عيط لهاديك ديال لا كلاس مير، حيت داكشي المكتسبات اللي كاين عند المير اوتوماتيكمون كاين عند في. الا عاودتي غوديفينيتيها كيعيط لا دوزيام ديفينيسيون ديالها، ولا ما غوديفينيتيهاش كيعيط لهاديك لا فونكسيون اللي كاينه في المير. دونك هنا عنده دابا بغيت نكومباري دو كليون، غنقول له if نورمالمون غتكون لا كومباريزون جوست بسي ان بوان ايكوالز، غنصور نعيط لا فونكسيون ايكوالز ونعطيها البارامتر ديالها سي. انا باغي نكومباري نشوفوا واش غتخدم لنا. دونك هنا غنقول له console point write line وغنقول له اسيدي même personne même client، حتى هاد الحاله حنا خدامين على client else console point write line غنقول له انهم كليون ديفيرون. نحاولوا نتيست واش دابا غيخدمني ولا ما يخدمش. اجي نكزيكوتي عطاني انهم ديفيرون، يعني دار لي لا كومباريزون ما بين دو كليون. هنا واش انا عندي لا فونكسيون ايكوالز في لا كلاس كليون؟ ما عنديش هنا. اوتوماتيكمون هو عيط لمن لا فونكسيون ايكوالز ديال بيرسون ديال هو، بيسك لا كومباريزون غتكون هي بسي ان، هو بيرسون الا عطيتيه اون بارامتر كفالور كليون كتخدم. علاش؟ لان كليون فيه بلوس كو بيرسون، فيه بيرسون بلوس شي حاجه، يعني ديك المعلومات اللي باغي هو ديال بيرسون راهم ديجا عنده في اوبجي كليون. دونك هو اوتوماتيك ما محتاجش نغوديفينيها، حيت ديما غنخلي لا كومباريزون ما بين لي دو بسي ان ديالهم. خصنا اهم حاجه حنا داكشي اللي عندنا باش كنقولوا الفي والمير لابد تكون علاقه ديال جينيراليزاسيون و سبيسيفيكاسيون. والحاجه الثانيه ما كنعاودوش نديفينيو نفس الحاجه في يعني ديك لي جيت نو سيت نو داكشي كامل راه عندنا ديجا. دونك شنو كنديرو؟ حدو كونستركتور افيك بارامتر كندوزو فيه لي بارامتر ديال الفي وديال المير بجوج بيهم، وفي الكونستركتور افيك بارامتر كنعيطو للكونستركتور افيك بارامتر ديال لا كلاس مير. لا كان شي فونكسيون محتاجين نديرو فيها شي موديفيكاسيون كنديرو لها لا غوديفينيسيون. الا ما كناش محتاجين نديرو لها شي موديفيكاسيون كنخليو لا فونكسيون اللي كاينه في لا كلاس مير راه صالحه للمير وصالحه للفي.